السلام عليكم الإخوان، الله يحفظكم، الله يكبر بكم، الله يعطيكم الخير. من هذا المنبر الله يعطيكم الخير. ها أنتم أخوتي، هاد النحلة هادي مالها؟ هي مسكينة كتموت. تلاقيت معها في الطريق، سمعت الصوت ديالها، قلت هادي مالها؟ واش شي حاجة شدتها؟ هذا الإخوان كلات شي مادة سامة. هادي الإخوان مشات لشي حاجة كيلقحوها. شتي اللقاح اللي كيدير الدواء للزيتون واللي كيدير شتو النحل كيفاش كتشوف. مسكينة جات مشارجية وفي الاخر هي مسكينة كتألم، هي مسكينة ولات في حالة. ها انتم شوفوا كي ولات، شتيها، شوفوا النحلة مسكينة كي ولات، شوفوا مسكينة، شوفوا الدواء اش كيدير الإخوان، شوفوا الدواء شنو تيدير. شتوها مسكينة هي كتموت، الله أكبر. هي جابت اللقاح ديالها، جاية ما عليها ما بها، ضربات شي زيتون فيه الدواء ولا شي حاجة فيها الدواء، شنو اللسان ديالها خرج مسكينة، اللسان ديالها خرج. لا حول ولا قوة إلا بالله. بغيت نشوف شنو غندير ولكن ما لقيت ما ندير ليها مسكينة، كتوفى كتوفى كتوفى. شوف مسكينة، شو الدواء شنو تيدير. اللي كيداوي الزيتون واللي كيداوي الأشجار، فين كتسببو في النحل، للانقراض ديال النحل. هذا دابا إلا لقحو منه دابا كاع داك النحل، إلا لقح منه هذا الدواء راه كلشي غيولي بحال هكا الإخوان. ها نتوما شوفوا، راه اللي تيدير الدواء للأشجار راه تيسبب في الكارثة ديال النحل. شوفوا مسكينة كي كتألم. شوفوا الإخوان، ها نتوما هادشي راه على غفلة أنا دايز، كتبان ليا مسكينة كتغوت ربي اللي خلقها، ولكن لا إله إلا الله محمد رسول الله. ديما خلق. شو اللي قاح في رجليها الخوت، شوف جاية مسكينة غادا للخلايا ديالها تاكلات السم فشي بلاصة. عاد شوف شي زعما عضاتها شي رزوزية ولا مضاربة مع شي حاجة ولا شي حاجة لصقات ليها، هي دابا مضاربة مع داك اللسان ديالها، داك اللسان ديالها شتيه هو خرج كاع اللسان ديالها. شوف مسكينة كتألم، ولا إله إلا الله الإخوان.